فيك. اي مربي كيعاني مع العلف. ياك. اي مربي ديال الدجاج كيعاني دابا مع العلف. وكاينين الناس اللي هربوا من الدجاجة من ناحية العلف تيجي مغالي. بزاف كاع. ودابا العلف اخاي محمد حنا راه تنتحيلوا باش غادي نطيحوا التكليف، غادي نوصلوها ان شاء الله لواحد 2 دراهم. السلام عليكم ورحمة الله. الاخوة الكرام، اليوم زيارة عند الاخ عبد الغني، راه كيوجد العلف للدجاج. هذا الشعير الاخوان باش نقصوا عليكم التكلفة وما يبقاش يجيكم العلف غالي بزاف. كيف ما كتعرفوا الاخوان، الاعلاف المركبة غاليين بزاف، والدجاج لما جيناش نعاونوا بالشعير بحال ما كلها بالازوله، راه كاين عده طرق الاخوان اللي عاونتوا بهم راه غيتقام عليكم العلف رخيص الاخوان، يتقام عليكم بواحد 2 دراهم ولا اقل. في هذا الفيديو غادي يوضح لنا الاخ عبد الغني كيفاش. دابا انت جبتي هذا الموضوع هذا زوين اخويا محمد، الله يعطيك الصحة. بارك الله فيك. اي مربي كيعاني مع العلف. ياك. اي مربي ديال الدجاج كيعاني دابا مع العلف. وكاينين الناس اللي هربوا من الدجاجة من ناحية العلف تيجي مغالي بزاف كاع. ودابا العلف اخاي محمد حنا راه تنتحيلوا باش غادي نطيحوا التكليف، غادي نطيحوا التكلفة ان شاء الله باذن الله تعالى، ووصلوها ان شاء الله لواحد 2 دراهم. ازولا وعلى الانتاج ديال ازولا خدامين على الشعير، وغادي نطيحوا الاخوان التكلفة ان شاء الله ديال العلف. هي دابا نهضروا على هذا الشعير هذا او الزرع. مرحبا. هذا شحال تقريبا باش زرعتي هذا؟ هذا خويا زارعو دابا عنده شي سير شوية لين نشوفوا باش نشوفوا الدجاج. 15 يوم. وهذا راه تبارك الله راه جاي، يعني شوف من هنا راه تيبان ليا بدا ينعس هنايا. وصل هذا خاي محمد. دابا هذا راه غتولي تعطيه غير واحد الوقت. اي غادي تولي غير تنفس بيه راسك واحد شوية، ولكن انت راك ما غاديش تحسو قدك، خاصو حتى يوصل يكبر. دابا ملي غتعطيه دابا مثلا قلنا عطيتيه الدجاج مع هذا الوقت غيضرب منه ديك البركة. ملي غتجيب له حتى العلف عشية غير اللي جبتي له، غير اللي جبتي له غيتصاب هو واكل من الشعير، غيتصاب شوية قنع. غادي تجيب له مثلا غير النص ولا تزيد واحد فوق النص واحد شوية ديال داك العلف، غادي يقضي معاك الغرض. هذا ان شاء الله ملي غادي يوصل غادي تولي تحش، ياك؟ غنولي نحش ونعطيه الدجاج. وغادي تعطي لهم غير شي وجبة ولا جوج؟ نعطي لهم غير وجبة في النهار. صافي. وبالنسبة للاخوان اللي بغيتو تلقوا فيه ليشان بحال هكا، غادي يكرفسوا لك الدجاج اخي محمد اللي طلقتي فيه، ما غاديش يوصل لك الحشان ثاني. لا ما يوصلكش الحشان، ديما غادي يكرفسوا لك الدجاج ويخسره. وبالنسبة لهذا الرشاش هذا اللي داير هنايا، هذا هو باش كتسقي؟ هذا هو باش تسقي اخي محمد هذا الشعير هذا خدام. خدامه دابا راه تتقول تبارك الله. هنا جار ال tuyau هذا، ال tuyau داير هذيك الرشاشه ليه. ال tuyau راه جاي مع الدجاج. دابا عندك هنايا امك هذا الشعير هذا ما كيقطعش ليه؟ لا ما كيدخلش. لا قطع ليه راه صافي ما يخلي حتى حاجة. ما يخلي حتى حاجة، وتيقول لك لا الدجاج راه كيفوت. شو شحال كاين ديال العلف تما؟ راه ما كايناش 2 متر، كاينه تما 1.60 متر. صافي ما يقطعش. ما تيقطعش. هذا راه بالمناسبة كان مسرح في الاول. اي هنا الدجاج اللي تيقطع، الدجاج اللي من تحت كيلو لتحت يقدر يقطع، والدجاج اللي من فوق كيلو لفوق ما تيقدرش. بحال في يومي راه خفيف، راه يقدر يقطع. يقدر يقطع. راه داخله وحده، راه داخله. المهم غير رد بالك باش ما يخسرش لك الزرع. هذيك اللي داخله راه ما داخلاش من الفوق، داخله من التحت. وكيف ما تيقولوا الزرع راه ولد 40 يوم، ها تهلا فيه دفع عليه الماء صافي كيوصل. بحال ما هذا راه تحشوه تقريبا ان شاء الله واحد 2 مرات ولا 3. ان شاء الله غادي نديروا عليه فيديو نهار نبداو نحشوا فيه ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. سير دابا لهي نشوفوا قاطع ديال الدجاج بما شن. مرحبا. هذا الخير تبارك الله، والله يرحم فينا راه لقيت هذا الشتا دابا. امين يا رب. هذا القاطع الجديد ياك ديال هذا العام؟ هذا القاطع جديد الحمد لله، راه خدام دابا. كاين الفلوس ديالو ان شاء الله، كاين البيض ديالو، كلشي متوفر. ها الفلوس غيشوفوا الاخوان، كاين الفلوس ديال شهر ونص، كاين الفلوس ديال 7 ايام. هذا قاطع نقي. وعندك القاطع الاول. كيفاش القاطع الاول ما بدلتيش؟ علاش؟ ما نبدلوش اخويا محمد، تنتج خدام معايا الله يعمر هذا. ومن ناحية الامراض قلتي لي ما كيبانوش فيه كاع. ما كيبانوش فيه الامراض، الله يعمر هذا. الله يسخر لك فيه والله يبارك لك فيه. يا صاحبي نحيد حاجة ما ديما. هذا تا هو راه كوري من الكويره. بسم الله. ها هو محمد الفلوس. بسم الله بسم الله بسم الله. الله يبارك. ديال الخليط السلالات ان شاء الله ديال شهر ونص. هذا شهر ونص. شهر ونص فيه العتوبه كثيرة، هذا فيه العتوبه اكثر من الذكر ما شاء الله. الله يبارك. بالنسبة للقاحات هذا جال. جالس هذا مكمل اللقاحات ديالو، راه شهر ونص هذا اخي. الله يبارك فيك. بالنسبة خويا للبيع هنا ان شاء الله هذه مازال كاملة للبيع، حبه هنا هاد البركة والباقي شحال؟ نديو على المتتبع ديالنا راه في الطاليان، تحياتي ليه من هنا. الله يسخر ليه. صيفط لنا العربون ديال واحد 70 حبه. الله يسخر ليه. اييه 70 حبه نخليها له ان شاء الله كاين. وبالنسبة للفرخ اللي يلاه خارج كاين عندك شحال؟ كاين اخويا، كاين ديال شحال في العمر؟ 7 ايام. كاين ديال 7 ايام، ولكن البيع ديالو ما يكون على شهر تا هو ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. قول اخويا النمرة ديالك اللي عجباتو السلعة وبغى يتقدى يتواصل معاك. خويا محمد، شحال من واحد قال لي النمرة كتزرف فيها. قولها بشوية. 06 اييه 69 اييه 98 اييه 79 77. عاودها. 06 69 98 79 77. OK. بسم الله، الله يبارك. هذا شحال اخويا عطاني في العمر ديالو؟ هذا خويا خارج نهار الجمعة، هذا 7 أيام. هذا 7 أيام. لا، الجمعة والسبت الحد. هذا عنده اليوم اخو 4 أيام. اليوم 4 أيام. اليوم 4 أيام. الله يبارك. هذا خليط السلالات. خليط السلالات، هذا فيه تا هو الجيل الأول وفيه الجيل الثاني. مخلطين بجوج هنا. اييه مخلطين بجوج هنا، الجيل الأول والجيل الثاني. أنا عندي جوج قطعات. الله يبارك. بالنسبة هذا للبيع، هذا البيع تا هو على الشهر إن شاء الله. على شهر. على الشهر. تيدير اللقاحات ديالو. اييه درنا له وحدة يامس ديال ال bronchite. اييه. وباقا ديال 7 أيام وباقا ديال 14 وديال ديال 21 يوم. خاصك ديرهم هادوك. المهم راك مهلاي فيه هنا، راك مزير ليه، داير ليه. لا ناضي، سخان السخان كبير. ديالو، السخان راه طافينو عليه دابا، وبقى عنده ربع العلف أيام راه كيشيط هنا. العلف اخويا باقي صغير، باقي ما درنالوش العلافات. تبع معاه شوية بشوية. واو. الله يسخر لك خويا عبد الغني وبالتوفيق ان آمين شاء الله. أخويا. ورد البال اخويا مع هادشي راه فيه ال risque شوية من أييه. الله يحفظك، الله يحفظك. يا اخي محمد، دير ديما ما باش تبقى تنساهم. في هذه المشاكل ما تحطش البوطه مع الفلوس. لان كتجي يكون طويل بحال ما كون باعد البوطه ديالك. صافي. تشكرك على هذه المعلومات. اللهم اخوان الله يسخر لكم، نتلاقاو في فيديو قادم بحول الله. تفاعلوا الاخوان مع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلدي هذا الشعير بلدي غنعاونوه به شوية كيساعد تا هو على البيض وصافي.